السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم واحد المنتجات اللي هما هادو les masques اللي كيكونوا هكا مجموعين في الباكيه، فيها 10 كيكونوا بحال هكا. هادو هما les masques اللي كيكونوا داخل، شي حاجة زوينة بزاف. يعني البشرة كتغديوها، كتحميوها من الشيخوخة، من الخطوط الرقيقة والرفيعه الا ما كانتش غليظة بزاف. يعني كيتغدى الوجه مزيان من هاد les masques هادو. يعني كديروهم مرة في السيمانة اولا حتى جوج مرات ماشي مشكل، كتعتنيو بالبشره ديالكم. راه فيه بزاف ديال les vitamines. يعني هذا تيقولوا له ماسك اللؤلؤ. كاين هنا ماسك ديال الجزر حتى هو فيه 10 ديال les masques، كيجيو بحال هكا. هاد الجزر راكم عارفين les vitamines اللي فيه بزاف بزاف بزاف، يعني حتى هو anti-aging. وكاين هاد الماسك هذا حتى هو ديال الكولاجين، هانتوما هذا معروف بزاف الكولاجين الوجه، يعني ضروري خاصو يكون. المادة اللي كتفقدها لنا الوجه ديالنا كنعوضوها بهاد les masques. والماسك اللي معروف بزاف ديال ديزار ب vitamine C والليمون، شي حاجة اللي هي زوينة حتى هو فيه 10. كاين اللي كتشري الباكيه وكاين كيتباع حتى التقسيط، يعني الماسك الواحد تقدروا تلقاوه حتى 5 دراهم. مرحبا بكم، اللي بغات شي حاجة تواصل معايا.